حتى هودنا للبحر. كي هودنا للبحر قعدنا قاعدين، بغينا نخرجوا زوج بوطيات في رحبه. كان واحد ال jeune غير صغير، يا ربي عنده واحد 13 عام ولا 14 عام، حتى جاو وحدين الصياده espagnols معاهم واحد جزائري خدم تماك يسكن في العنصر. هوت بال canot قاعد يتقطع عليه مع الحجر، والله لترو في دويرات هكا دويرات، ولابس فيستا مشمخه. خوتنا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم فيديو طويل، راح نقسموه على زوج، عندكم الجزء الاول والجزء الثاني. الجزء الاول ان شاء الله راح نحكوا الحكاية تاع الاخوة، كاين عماد وخوه التوأم خونا عادل. نبدا بخونا عماد ان شاء الله، راح يحكي لنا كيفاش جا من الجزائر في السريع لاسبانيا، هذا في الجزء الاول. والجزء الثاني ان شاء الله فيديو الجاي من فرنسا، من اسبانيا كي دخل لفرنسا وال parcours ديالو حتى فراك وارد. ريحوا معنا وتبعوا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم خوتي. السلام ورحمة الله. الاخوة التوأم، ça va راكم ملاح؟ الحمد لله. به من نبدا؟ عادل، عماد. بيبدا بيا، نبدا بك صغير. انت صغير، انت صغير ما نبدا بالكبير. معليش هو يصبر، موالف، قادر. خويا عماد، انتم جيتوا كيف بوطي واحد ولا سارع؟ ما باش كيش جيتوا؟ لا انا جيت وحدي، من بعد هذا جا مورايا يا ربي ما با عام الحق مورايا. صح. خويا عماد، الا تقدر تقول لي نتايا كيفاش حتى لحقت لهنا لاوروبا؟ هذا والله علي عظيم. انا كيما انا نقول لك كنت بكاجي normal، كنت في العسكر، خدمت العسكر تاعي وكنت بكاجي، خدمت تماك 7 سنين وكملت contrat تاعي، décidé ت باش نروح ودرتها في راسي حتى اللي جيت وحتى اللي وصلت. وكي جيت انا هنايا ما جيتش حاجة سهلة، souffrit سيت عام خطره الاولى، الزوجة، الثالثة، الرابعة، ما كرهتش حتى اللي جيت. وقبل ما جيش صراو لي بزاف مشاكل، طردقوني، داو لي دراهمي، وهذا اللي دا لي دراهمي jusqu'à maintenant ما نسمحلهش وما نسمحلهش، parce que انا شغل ال capital تاعي كاع اللي لايمته داه لي الى يوم الدين، ما نسمحلهش. لو كان مش عارف كاع تبقى ما تنوض من تحت القبر ما نسمحلهش، parce que déprimé ت، حكمتني dépression ما ننساهاش كاع. الحمد لله اللي زعما تلاقيت خويا في كتافي، وتلاقيت واحد صاحبي في البلاد سموه فريد، وواحد ثاني سموه بعويده، ومراد، كاع مساكين وقفوا معايا، والحمد لله récupéré ت. وتامني نقسم بالله برب السماوات والارض اللي هو ربي سبحانه، طردقوني اليوم ما موراها ضربت واحد 4 jours ولا 5 jours، ولا راه كاين واحد سموه فريد صاحبنا، وهذا خويا شهد عليا، رسلت لي وحده تكون هنا في ليل، رسلت لي دراهم باش اللي زعما نجمت باش نوقف باش نعاود نجي. وهاد الوحدة اللي رسلت لي تكون في ليل، ضربت 2 jours ولا 3 jours وانا نهضر معاها، من بعد bloqué تني، ما وليتش كاع نهضر معاها، كاع supprimé تني كاع ما وليتش نهضر معاها في وساحه. من بعد جاني contact، دخلت نحوس على انستغرام تاعها وكاع، هضرت معاها انا، قلت لي c'est bon، قلت لي الدراهم الله يسمح، اقسم بالله كيما هكا، قلت لي الدراهم لا يسمح، قلت لي انا تلاقيت راجل وتونسي وباغي نتزوج ومنا، انا قلت لها ربي ما كتبش ومنا، قلت لها بصح نجم نرد لك دراهمك، قلت لها كان نروح زعما نرد لك دراهمك y a pas de souci، قلت له والله لا بالربح. رسلت لي 50 مليون 2500 اورو كيما اليوم، اقسم بالله العلي العظيم طردقيني سيمانه من موراها، رسلت لي 50 مليون. وكان راه هنا صاحبي هذا فريد، هذا بروحه صاحبي هذا انخلع كي قلت له مادام بغيت ترسل لي دراهم ما امنش، قال لي هذا والله لا ربي بعثها لك، قال لي parce que انا كي شغل انا كي داو لي دراهمي رحت صليت زوج ركعات، قعدت غير ندعي له هذا الانسان، قعدت غير ندعي له، يا غير ندعي له ما حبسش كاع، قعدت غير ندعي له، نصلي على جلال الفجر، نقوم، وليت ندير صوالح bizarres parce que ضرني بزاف وما نسمحلهش، ما نسمحلهش. والحمد لله من موراها تعرفت على واحد الانسان مسكين، دخلوا في السطره مسكين، قالوا لي طاح هذا الانسان، رحت عنده هذا، شفت واحد ولد حومه هذا راح هضر لي معاه، قال له ما كاش problème، قال له راهم طردقينا، حكاو له l'affaire تاعي من، قال له ما كاش problème، قال له جيبها لي شو ولا يصبر. صح. انا انسان le seul بنادم اللي عطيته دراهم وما قعدتش موسوس منه، والله ما عيطت له appel في التليفون. خرجنا في le 13 سبتمبر، خرجنا واش من عام؟ 2021. صح. خرجنا، كي خرجنا ركبنا normal، قلعنا، لحقونا la marine. منين قلعتوا؟ خرجنا من العيون. صح. قلعنا خويا، ماشي من العيون، من المرسى. قلعنا خويا normal، وكي وصلنا بدينا نبعدوا على ال côté تاعنا، لحقونا la marine. لقينا ثلاثة تاع la marine هذوك شغل بوابير تاعهم هذوك في ال large. قلنا خوتي ما فيهاش، قلنا نعاودو نولو. كان ناض شوية حس في الاخر كيفاش نولوا دراهم. كنتوا فيكم؟ كنا la majorité، كنا شو كنا 14، كنا احنا ثلاثة مغاربه، واحد ثلاثة جزائريين و11 مغربي معانا. كاع رجال. كاع رجال. شو ولا ناض شوية حس. انا واحد من الناس ما كنتش باغي نروح parce que على بالي ما غاديش نخرجوا parce que كانت مبلعه. قلنا لهم شاشة ما تقلقوش منا. هاد même ال guide هضر معاهم، قال لهم راكم مع وحدين رجال، دراهمكم ما كاش problème منا. هيا ولينا حطنا، كي حطنا هبطنا نزلنا تفركتنا. هما كانوا كاينين في واحد الفيلا، هذوك الفيلا راحوا قعدوا في الفيلا. قال لي تقعد معاهم ولا تروح؟ قال لي ما تحسيش بند في الليل ولا. انا درتها في راسي باللي ما كانش. طلعت للدار، انا ما تكون غير في وهران، طلعت في الدار، طلعت قعدت في الدار. عيط لي السيد قال لي وين راك؟ قلت له c'est bon هبط للدار. قال لي شوف كيما راك دير demi-tour. قلت له c'est bon، قلت له راني في مجيت la pêcherie، هاد البلاصة في وهران. قال لي تما بعد؟ قلت له بعد. قال لي ما كتبتلكش. قال لي باغي يعاودوا يخرجوا دروك. هيا هما صحابي خرجوا، هاد المغاربة اللي كانوا معايا، وحنا ثلاثة جزائريين ما طلعناش، راحوا غير هما ال 11 مغربي. راحوا كي راحوا هما 11 مغربي وصلوا الحمد لله، وراني contact معاهم وكاع وصلوا راهم بخير. ما ندمتش انت قلت كي خرجت؟ شوف بديا ندمت، غادتني باش نقول لك با غادتني شو كاع، والله لا غادتني. من بعد قعدت نقول مكتوب، راك فاهمني، مكتوب. ايوا والحمد لله. من موراها ولينا، كي ولينا قارعت خرجنا 3 سبتمبر، قارعت اكتوبر وقارعت نوفمبر حتى ل décembre. décembre انا نسيت كاع نسيتو، راني نقول لك والله ما عيط له مش عارف الانسان هذا، والله لا قلبي ارتاح له. كاين شو كان انسان، كاين ناس رجال، كاين حاجات اللي ما يسواوش، كاين رجال وقليل وين تلقاهم، كاين اللي يقول رد لك على الدور التالي، راك فاهمني، وكاين اللي ولد حرام يطمع ومانيش عارف كي تبان له. هذا الانسان راني نقول لك عليه اقسم بالله ما عيط له في التليفون. حتى انا واحد القيس كنت بالجمعة راني عاقلها، صليت جمعه وليت للدار تكسلت، تليفون sonna numéro ما نعرفهاش، قلت والله ما نرفد غير خليني bien reposé. عاود داني قلبي، قلت والله نرفد عليه، رفدت عليه. قال لي عماد ورا؟ قلت له راني في الدار منا. قال لي راك واجد؟ قلت له فاش واجد؟ قال لي هاد السيمانة نخرجوا. قال لي moment نعيط لك كونك واجد. قلت له c'est bon ما كاينش problème. فوت نهار الجمعة خمم بيت خمم طاش ولا خمم وين يعيط لي هاد السيمانة لحدتني، كنا بالجمعة. رقدت normal. السبت صباح على 7 تاع الصباح عيط لي قال لي اليوم نخرجوا، دبر راسك. قال لي دروك روح. انت ما كنتش كاع واجد؟ ما كنتش كاع واجد، لا sac à dos لا والو. خويا راح يخدم، كان في شركة في جيزي، كان خدام منا. عيط له قلت له هذا خويا، قلت له باللي عيط لي السيد وقال لي باللي خاصك روح تجي دروك منا. قال لي كي غادي دير؟ قلت له والله دورو ما عنديش باش نهود للعيون منا. قلت له شوف دبر راسك، خونا l'auto تاع الشيباني شوف كي دير منا. قال لي صح راني جاي. خرج من الخدمة، خدمته، خرج من الخدمة على 7:30 8 هكا، خرج من الخدمة جا عندي رفدني وهودني حتى البحر، هودني حتى المرسى. طلعنا المرسى، جا واحد récupéra ني، هذاك الانسان ما نساش كاع خيره، هذاك اللي récupéra ني ما نساش كاع خيره. دانا لواحد السكنة، قعدنا واحد السكنة. انا كي دخلت السكنة تلقيت مع واحدين مغاربة، غير انا جزائري في وسطهم. ثاني كاع مغاربة، هذا يخدم غير مع مغاربة. شحال فيهم؟ كنا 11 مغربي وانا 12. تما كيما الاول. كيما الاول. قعدنا في كيقولوا لها، قعدنا في الدار، قعدنا من الصباح حتى 10 تاع الليل وحنا في الدار. جابونا الماكلة، جابونا الدخان، شو دورو ما حطيناش. علاش راني نقول لك تلقى الناس رجال وتلقى حاشاك رخاص اللي ما يسوش، راك فاهمني. وموراها قعدنا حتى 10 تاع الليل. 10 تاع الليل هنا بدات l'aventure. خرجنا ركبنا، قعدوا يدوا بالستة بالربعة، راك فاهمني، كملوا فينا حتى هودنا للبحر. كي هودنا للبحر قعدنا قاعدين، بغينا نخرجوا زوج بوطيات في رحبه، هما اصحاب بغاو يخرجوا زوج متابعين. تما انت بوطي ماشي سارع؟ لا ماشي سارع، موتور 100 ما تنجمش تقول عليه سارع، راك فاهم، بصح موتور يوصل جديد. خير من 40، خير. انا خرجت في 40، البد يطلع علينا البحر حتى جاو داونا الصياده، اقسم بالله خرجت مرزي. وعلى بها قلت لك خصني عام خطره وما صدقتليش حتى عاسرتها وجات الحمد لله. هيا حاودنا البحر من ركبنا، قعدنا نقارعوا الجبوطيات باش يتابعوا. هذاك السيد كان معمر وحنا ما كناش، كانوا باقي واحد زوج ولا ثلاثة مازال ما يلحقوا. هذاك الاخر كان انا نروح c'est bon، الاخر راح، هذاك بوطي راح. وهذاك بوطي كان فيه واحد ولد حومتي، صح، ولد حومتي وصاحبي مسكين سموه سعيد ولا يذكره على خير، هود البلاد مسكين، راه مباسي مسكين، ربي يفرج عليه. هذا انسان ثاني زعيم السكر، تلقيته في اليكونت قبلي شو دخلني عنده للدار، وكلني شربني دوشني عطاني دراهم. سيد حراقه، راني نقول لك سيد حراق ما نساش كاع خيره هذا سعيدو. bon هودنا هما خرجوا قبل هذاك بوطي الاول، حنا بوطي الزوج قعدنا قاعدين حتى جاو هذوك جوج صحابنا هذوك بغاو يلحقوا معانا، طلعوا معانا. كي طلعوا معنا كان واحد ال jeune غير صغير، يا ربي عنده واحد 13 عام ولا 14 عام، كان بريح تماك في الروسيات، شافنا باه نخرجوا تضحنا خوتي حبوكم ادوني وراني كاره ومنا ولا كان وحده هذا؟ كان وحده. 13 سنة. نقسم لك بالله كان مريح في الروسيات ولا مانيش عارف، تنطحنا خوتي ادوني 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 ادوني. واحد ال guide مسكين دار عندنا، قالنا خوتي، قالنا رانا رايحين وبلاصه ناقصه ما فيها والو، زعما كان نطلعوه. دوك مغاربة خافوا، قالوا له لا ما تديهش ومنا. قلت لهم خوتي، قلت لهم راكم كاع مغاربة، قلت لهم نتوما كاع غادي تفركتوا، قلت لهم ما واحد يطلع معايا، قلت لهم هذا يديه انا يروح معانا زعما. هيا قالوا لي ça y est ما كاش problème. هذيك غوريان مسكين فرح واحد الفرحة، وما كان ما حتى فاميليا لا بابا لا بابا لا والو. مش مساعد الروسيات كتجوايه 10 تاع الليل هكا، كان مريح في الروسيات، هو مش عارف كاع كان يدير مسكين. طلع معانا والله، طلع لحقنا حتى لاسبانيا. اسبانيا وراني نقول لك اسبانيا السنتيم ما عنديش في اسبانيا الميريا. تخيل حطوك، ما حطوناش زعما في اللاص، حطونا بعيد شوية، دخلنا عوم parce que قالنا guardia راهم الداخل وكاع، قالنا غندبروا يساكم وصلتكم انا الله يسهل. كان البرد؟ لا البرد، البرد تشمخ. شنو شهر هذا؟ انا نقول لك في ديسمبر، le 17 ديسمبر كنت في اسبانيا، 17 ديسمبر. راني نقول لك خويا كاين البرد، منا دخلنا نعومو، منا خرجنا، حطنا في بلاصة ما كاش وين تطلع. حتى جا واحد مسكين واحد اخر يسكن في بوس في العنصر، جاو مسكين شافنا نديرو بط ورجع كنشروا لهم، خاطرش حطنا في بلاصة ما كاش عاد ما كاش وين تطلع، غلط في وين يحطنا. حتى جاو وحدين الصياده اسبانيول معاهم واحد جزائري خدم تماك يسكن في العنصر، قعدوا يهضروا معنا هذوك يهضروا اسبانيوليه ما يعرفوش يهضروا مع عربية، قعد يهضر قالنا من نتوما، قلت لهم انا جزائري، وقال لي هذو معاك، قلت لهم مغاربة. قال لي من خرجتوا؟ قلت له خرجنا من العيون. قال لي وانتم هنا شكون جابكم؟ قلت له والله ما على بالي. قلت له السيد حطنا بعيد شوية، جينا عوم، حطنا واحد 100 متر ولا ما با 80 متر ولا، جيناها عوم. قلت له حطنا هنا وما ولا ما عرفناش من نخرجوا. قال لي هنا ما كاش من تخرجوا، قال له غير واحد، قال له غادي risquer معاكم. هضر مع داك الصياد اسبانيولي، قال له هادو زعما ولاد بلادي ومنا ما كنتش خليهم هنايا. رفضنا دانا بلاصة واحدة اخرى، دانا كي دانا بلاصة واحدة اخرى حطنا، قعدنا نسلموا عليه، قلنا له بارك الله فيك، عارف كي تجي جديد وقاعد تحوس غير توصل وتخرجوا منا. خرجنا حطنا وقعدنا نسلموا عليه، بارك الله فيك خويا، منا ندعو له. طلعنا تفركتنا، هذوك مغاربة راحوا كاع وحدهم، ورحت انا وهذاك الغريان. صح. هذاك الغريان ما عنده سنتيم وانا ما عنديش سنتيم، اقسم بالله. هذاك مشمخين مشمخين، راني نقول لك والله العلي العظيم قعدت بفيزو، والفيزو راني عادة مثقوب، parce que انا سيت نطلع واحد الجبل ما قديتش نطلع، قلت لهم خوتي c'est bon هنا نحبس. وكي جيت نهود شغل قشي كاع اللي كان مشمخ قلعته، قعدت غير بحاجة بفيزو كولون، هوت بالكولون قاعد يتقطع لي مع الحجر، والله لترو في دويرات هكا دويرات، ولابس فيستا مشمخه تاع الريش كيما هادي ولا جاية باركه طويلة شوية. والله ندور في اسبانيا كيما هكا، ندور في اسبانيا كيما هكا، حتى تلقيت واحد عنده حانوت تاع قش مغربي في اسبانيا في الميريا. قال لي علاك تدور كيما هكا؟ قلت له والله لا وصلت كيما هكا. قلت له هذا وين وصلت؟ قلت له راني خرجنا في بلاصة ماشي تاعنا، بغيت نطلع في الجبل باش نحوس كي نخرج. قلت له ما لقيتش كي نخرج، كي جيت مهود مع الجبل الحجر هذا قعدت نشغل نتشد ولا كولون كاع قبلي. قال لي ادخل عندي، دخلت عندها مسكين عطاني القش. انا كي ذاك الغريان عطاني انا القش، عطاني الاخر. قال لي خويا، قال لي هكا في سبيل الله، قال لي غير ادعي لي. مغربي مسكين، مغربي والله. المغاربة والله مغاربة اقسم بالله يقول لك ما نبخوهمش. انا الله يسهل على الدولة، الله يسهل، بس انا مغاربة نحكي لك على حراقه وكاع ما لقيتش واحد زعما مغربي ما يسواش، راك فاهمني؟ كاين اللي ما يسواوش فيهم، بصح la plupart اللي عاشرتهم والله لا رجال كيما partout، كاين مليح ماشي كاين اللي مليح وكاين اللي ماشي مليح. Bon لحقت الميريا، الميريا عطاني هذا السيد القشط، خرجنا قالني طلعنا في بيس، طلعنا دراهم، عطانا 10 يورو، قالنا هاكو باش تشدوا البيس منا هذا يديكم الميريا ville، راك فاهمني؟ خاطر كنا في الاخر طلعنا في بيس منا كان moment تاع masque، ال bus هذاك الشوفر تاع البيس ما خلاناش نطلعوا، قالنا خصكم الماسك ومنا، وانا ما على باليش هذاك ال moment تاع كوفيد. جا هاود واحد مغربي من البيس كيما راه عطاني ماسك، قال لي هاك شده درته. هذاك ولد اخر خلع، هذاك هو البيس قاعد يهضر بالصمونيوليه، قاعد يقول لي زعما انت مهبول انت، حنا اللي نديرو هذه. قلت له معليش عطيني الماسك، عطاني ماسك. صاحبي واحد اخر ثاني صاحبي عطى له ماسك. طلعنا كي طلعنا هذوك الاخر قاعد غير يشوف فينا في ال rétroviseur، قاعد موسوس خايف، قاعد هادو يقولوا هادو مهابيل. وصلنا لالميريا، كي وصلنا لالميريا قعدت غير نشوف انا. وراني ما عندي حتى واحد في الميريا، ما عندي سنتيم، اقسم بالله ما عندي سنتيم. طلعت la gare تلقيت حراقه اللي كانوا باغي يطلعوا، خلصوا. كي تلاقينا واحدة حراقه خلصوا عليا billet انا وصاحبي، طلعنا. parce que علاش؟ انا كي جيت في البحر كان عندي دراهم، وكي نقزنا sacoche هودت لي بيها بالتليفون، كلشي هودت لي. و moment تاع خلعه، وكنت لابس فيستا، كنت حاسب روحي باغي نختر، وليت نقول ما نعرفش نعوم ولا، وانا شاد قلت على الفيستا. ابي راني نقول لك قلعت الفيستا ووليت نعوم غير بالك شغل بلا فيستا، ونعوم حتى لين نخرج. و sacoche كان فيها دراهم؟ فيها دراهم، كان فيها كواعطي، كنت جايب معايا 500 اورو، كنت جايبها معايا. طاحت لي في الاخر، قلت الله يسمح، ما غادي نقعد نحوس عليها ما والو. قلت صاحبي هذا اللي كان معايا الاغنيه، قلت له غير دمر وصاي. راني نقول لك طلعنا صاي، خرجنا طلعنا la gare. كي طلعنا la gare تلاقينا تماك حراقه، والله لا بيناتهم ساكن عندو ليموننا. وقلنا لهم باللي voilà شاسرانا، قالوا انتم اللي خرجتوا قبلنا. وقعدت تلاقيت هذيك cavalier vague اللي مورايا، ايا قال لي شغل بيناتهم كان اللي دار لي 5 اورو، كان اللي دار لنا 6 اورو، منا ليمونه 30 اورو ولا 40 اورو. خلصونا billet تاع اليكونت حتى الاليكونت. كي خلصونا billet تاع اليكونت عطاونا دراهم، قلعنا الاليكونت. كي قلعنا الاليكونت هما ما خلصوناش تاع اليكونت، استغفر الله يا ربي، خلصونا حتى المورسيا. خلصونا المورسيا، مورسيا زدت لقيت واحد حراقه واحد اخرين رايحين يحوسوا على clandestins. قالوا يا خوتي حنبوكم راكم باغي تقدموا. قلنا لهم، قالوا احنا رايحين اليكونت، خصنا غير واحد clandestin يدينا. كتجوز زوج تاع الصباح هكا. هيا رحت واحد مغربي، قلت لهم كاين تخدم clandestin؟ قال لي هو clandestin. قلت له وين؟ قلت له باغي نروحوا الاليكونت. قال لي واه نديكم. قال لي شحال راكم؟ درت عن هادو، قلت له راهم زوج تاع ناس. ايا هذاك جا حركت هذاك الجزائري، قال لي انتم ما تروحوش ما تروحوش. قلت له ما عنديش دراهم. قال لي روح دبروا حنا ندوكم. هيا طلعنا ما داك مغربي قالنا لا تخلصوا. والله ماني عاقل، والله ماني عاقل شحال قال لهم سومه، خاطرش قلت له غير زوج بلايص، قال لي سومه تاع زوج بلايص، راك فاهمني. من بعد هذا المغربي علاه نقول لك تلقى الرجال وتلقى الرخاص، راك فاهمني. هذا المغربي قال لنا ما تطلعوش، قالنا حتى تكملوا لي دراهم انتم زوج بلايص. من هذاك الجزائري نطق هذاك الاخر، قال له خويا، قال له انا بدراهمنا، قال له احنا كي جينا نجوا بدراهمنا ما نجوش نطلبوا، راك فاهمني. قال له بلي هادو غادي نديهم وانا غادي نخلص عليهم هادو زوج. هي كيما راها قدمنا حتى الاليكونت، اليكونت هادوك تفركتوا في اليكونت، ضربت واحد 3 jours ولا 4 jours في اليكونت برا. يعني نقول لك تليفون ما عنديش، السيد هذا ثاني تليفون ما عندهش، طاح له في الماء، ما عندنا لا دراهم لا والو. اسمح لي بخويا، كي قلت لي برا بيتين برا؟ بات برا، بت في parc، بت في bloc تاع باطيمه، بت في partout. والولد هذاك 13 سنة معاك؟ بيت معايا، ولينا نافيغو في رحبه، ناكلوا في رحبه، اقسم بالله. ولا يقول لي انا ما عنديش وين نروح. وما قلت له والله راك معايا، قلت له غادي نوصلك، وين راك باغي؟ قلت له انا غادي ندخل فرنسا، ولا قلت له ما فرنسا ما عنديش كي ندير لك، راك فاهمني. طلعنا اليكونت، كي طلعنا اليكونت تلاقيت وحدين جزائريين في ال port تاع اليكونت. قلت لهم خوتي حنبوك دقيقة غير نحل الفيسبوك نعيط لخويا، parce que عيطت له قبل في الواتساب مع هذوك المغاربة اللي جاوا معانا، قلت لهم باللي وصل، خاطرش كان عندنا واحد مغربي داير فوا تليفوناته في pochette، قرا لها الحساب هذا، راك فاهمني. عيطت لخويا قلت له راني في اليكونت منا، قال لي ça y est ما كاش problème، قال لي دوك نعاود لك. هذا خويا تومي تاعي عادل. قعدت حل فيسبوك مريح حدا هذوك الجزائريين، مريح حدا، قلت له حنبوك كي عيط خويا قولوا لي. عيط لي خويا قال لي كان واحد سعيد وصاحبنا راه في اليكونت، هذا اللي قلت لك، هذا مسكين اللي راه مباسي. قال لك روح عندي، قال لي راه في بلاصة اسمها بلازا اوران في اليكونت، يقعدوا فيها عرب تما كيما حنا نقولوا سامبرينو تاعنا، بلازا اوران. طلعت عندها البلازا اوران، نقسم لك بالله العلي العظيم شو دير فيا خير، بالك خوك 16 ولا خوك ما يديرها لكش. داني للدار انا وصاحبي، عيط لي قال لي وراك وحدك؟ قلت له لا راني انا وصاحبي. قال لي روح عندي، كان كاري هو. قلسني، شوف فطرنا وكلنا شربنا، عطانا دراهم، شرانا دواء، شرانا كلشي كلشي، parce que كنت مريض شوية، parce que البرد وكاع قبضتني bronchite، مرضنا طحنا في راس. قال لي ريح تو صاحبك، قال لي ريحوا عندي هنايا باتوا، قال لي وغدوه تريح منا. قلت له شو؟ قلت له انا ليلة ونكمل، هذه كنت بي 3 jours déjà في اليكونت. قلت له انا ليلة ونكمل، قال لي ما كاينش problème. دخلنا مع الدوش حامي، قلت له شوف صاحبي، قلت له الدوش حامي شرانا حاجة حتى les caleçons وكاع كلشي شراها لنا. هذا صاحبي هذا اللي كان تلاقيناه في اليكونت. طلعنا كي قعدنا عنده دوشنا منه الصباح، ما لقيتهاش في الدار. ما لقيتهاش في الدار، انا خرجت. كيف خرج هذيك تاع الباب تكروزيت انا وياه، قال لي وين راك رايح؟ قلت له غادي نخرج من، قال لي ما تخرج غير هكا من، قلت له والله نروح، قلت له ما راني بلا تليفون ومن. عطانا شغل واحد، عطانا واحد 100 اورو ولا جبدها، قال لي هاك عماد، قال لي هاك ديرها تحتك on sait jamais، قال لك راح لا دراهم لا والو. طلع لا دراهم لا والو. هيا هذيك بهذيك فرحانة انا وهذاك صاحبي، خرجنا هذاك غوريان، خرجنا فطرنا فطور شباب منا، رحنا باش نريزيرفو. كي رحنا باش نريزيرفو ما لقيتش دراهم. دراهم ولا ريزيرفو train. train صح. train. باش ندخلوا لفرنسا. لا باش نقدموا غير برشلون. صح. باش نقدموا لبرشلون، برشلون نزيد ندخل هذوك تاع اللي يدوا كي clandestin يقدموك حتى لبربينيون. ايا خويا كي ديت عليه 100 اورو منا، خرجنا فطرنا منا، طلعنا la gare تاع train باش نريزيرفو، ما قدوناش دراهم، ما قدوناش دراهم. قلت صاحبي، قلت له ما عندكش لما تعيط منا؟ قال لي ما عنديش لما نعيط. قلت له دبر لي تليفون وما نعيط لفاميتي ولا كاش واحد. قلت له عندي فاميتي نعرفها، التحية ليه، سموه الهاسي عماد، ما ننساش كاع خيره هذا، شو ما ننساش كاع خيره في برشلون. عيط له قال لي وين راك منا؟ قلت له راني في اليكونت. قال لي شا باغي؟ قلت له باغي نقدم لبرشلون. قلت له ما عنديش دراهم. قال لي والله راني خدام ونحسن نعاونها، نعرف باللي كون ما كاش خدام نقسم بالله يجي عندي. ولا كون قبل ما عيطت له قلت له par exemple والله سي راني مقدم ولا راني جاي، نعرف باللي قدم عندي حتى الارميري ونعرفه. ايا خويا كيما كان الحال عيط له قال لي c'est bon ما كاش مشكل، قال لي غادي ريزيرفي لك. قال لي مع مرة، قلت له راني انا وصاحبي. قال لي ما كاش مشكل، غادي ريزيرفي لكم ال train. ريزيرفا لنا ال train اليكونت حتى لبرشلون. وهذيك اللقطة تاع ال train ما يخلوكش تركب، نلقى يكون عندك passeport في ال train، وانا ما عنديش passeport وصاحبي هذا عنده passeport. تم مصورينه في تليفون عشان نقولوا هذيك اللي تبدل، هذيك اللي تقطع التيكيات، توري في التيكيات، نقولوا عطينا تليفون باش نعيط لخويا يصور لي passeport. قلت لي لا بغى ميت اي شو تجرجيرو معليش. مهم خلتنا هكا غمضت عين وخلتنا نركبوا، خلي خاطر في وسط ذاك الغريان انا ما خلتنيش نركب والله الا في وسط ذاك الغريان، وجاية تهضر شوية français وانا نهضر français، نهضر غاية français. هي قلت لي هذا، قلت لي c'est votre frère؟ قلت لها c'est pas mon frère، قلت لها c'est un cousin moi. ما بغيتش نبين لها باللي، قلت لها c'est un cousin moi، قلت لها عايشين في البلد في رحبه وبغينا نقدموا لفرنسا. قالت لي ما كاش مشكل، غمضت عينيها قالت لي c'est bon روحوا. طلعنا في ال train قعدنا قاعدين في ال train حتى اللي وصلنا لبرشلون. برشلونة عيط لواحد، عيط لخويا دبرنا تليفون، عطاوني تليفون في برشلونه، عطاوني تليفون. عيط لخويا، عيط لواحد سموه امين نافع، بالك عاقل، سموه امين نافع، تحية ليه راه في البلاد مسكين هودوه. امين خويا ما ننساش كاع خيرك ودائما نقولها له. امين نافع هذا ارسل عيط لصحابه، هذا يديبلاسي معايا، كنت نديبلاسي مع حمري وكاع كان يديبلاسي معايا. عيط لي لواحد صحابه يسكنوا في برشلون تماك، جاو عندنا حتى la gare. هادو حراقه ما عندهمش يرقدوا، يسكنوا في سكواطا في كافا. نقسم لك بالله الا خرجوا من كافا رقدونا حنايا وقعدوا هما دهايمين في الليل دايرين هكا يدوروا في الليل. هما عطاونا وكلونا عشاونا منا. الصباح كي نضت الصباح قلت لهم خوتي، قلت لهم انا ما نجمش نقعد هنا، كنت مقلق باش ندخل لفرنسا، راك فاهمني. قالوا لي زيد ريح معانا au moins 3 ايام ولا 4 ايام. المهم زدت ليلة واحدة اخرى عندهم، زدت ليلة واحدة اخرى. من بعد c'est bon نضنا صباح قلت لهم خوتي انا نتفركت وما كاش عندي دراهم، ما كاش عندي دراهم. هذا صاحبي تلقى مع وحدين وهارنا قده، واحد اخرين صحابه يسكنوا في برشلونه، تلقى قال لي انا غادي نقعد معاهم غير هنايا وانت دبر راسك. ما مورا هذوك شغل اللي قالوا له حنا تاني باغي نقدموا هاد الغراوين، هي قال لي غير خليني معاهم. قال لي عماد بيد قدم قدم، قلت لهم صاي ما كاش مشكل. فهذيك اللقطة بعد غاط هذاك غريان قال لي عماد لا نزيد نقدم معاك، قال لي ندخل معاك فرنسا ونتفركت. ايا قلت له صح. قال لي غادي نروح مارسي عند صاحبي، قال لي ما جبين نقعد مع هادو صحابي برشلونه. قلت له صح. طلعنا برشلونة عند هذوك وين يريحوا لك clandestins تاع la gare وكاع، رحنا نهضروا معاهم. شحال تدونا؟ شحال تدونا؟ قالوا ندوكم 300 الواحد. قلنا لهم غالي بزاف، قلنا بزاف. قلت له راني مع واحد وما تسمى 600، قلت له بزاف. طلعت عشان ندير، قلت له انا هذا الانسان غريان، قلت له normalement تنجم كاع ما تحاسبهاش. قلت له انا غادي نعطيك 300 ما كاش مشكل. قلت له نعطيك 300. قلت له شو ولا هذاك شغل كي حسبها لنا 150 150. هذاك المغربي قاعد يشوف، قالنا شوفوا، قالنا ما نكذبش عليكم، قالنا لقيت بلايص ندي، الا ما لقيتش نتوما وزهركم. اي قلت له هذا صاحبي هذا، قلت له ما خاسرين والو، قلت له رانا قاعدين هنا، لا ما كاش نعاودوا نولوا عند الشاشة نباتوا. قال لي صاي، وانا 300 ما كانتش وجدتني وانا ما عنديش 300. كي ندير نعيط لخويا، عيط لخويا قلت له هذا toujours انا عندي فرده تاعي بالموت طاش ولا بالموت، هذا خويا بالموت ما نسمحش فيه، لو كان نبات انا برا هو يبات في الدفو ما نسمحش فيه. Bon. طلع عيط لخويا منا، قال لي عماد ما كاش مشكل، عندنا واحد صاحبنا سموه باقي، تحية ليه، شكون في باري، راه في باري. عيط له قال له بلي خويا راه محتاج منا خاطر دراهم منا. قال له خوك جا، قال له على ما عيطليش بلي نجي ن récupérer ولا نجي نقدم عنده. قال له معليش، قال له غير حاصلت دراهم طاحوا لي، c'est vrai sacoche طاحت. قال له راه بلا تليفون بلا والو. قال له حمبوك شوف كي دير وبعث له دراهم. يا خويا قال لي عيط لي، قال لي c'est bon دبرت لك دراهم، غادي يبعث لك في الريه. وانا هذه الريه ما نعرفهاش كاع، شو ولا عارف في البلاد جاي جديد وقعدت هذه شي هذه الريه، وانا ما عندي لا نكوا ما عندي لا اخر. كان ايا هذاك clandestin رحت عنده قلت له تعرف شو ولا الريه، وقلت له كان يبعثوا لي دراهم تنجم تتخرجهم لي؟ قال لي نجم نخرجهم لك. بعثهم في الريه، هذاك السيد خرج لي 300، عطاني هذيك 300 تاعي داك clandestin. قعدنا قاعدين نقارعوا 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 حتى شوية 11 ساعة الليل، 12 ساعة الليل، ما كانش عندها بلايص. انا كنا مريحين معاه في واحد تمك الشيشة في برشلونة، خلص علينا فطور مسكين، هو مخلص علينا هذاك clandestin، خلص علينا فطور منا. قلنا ريحوا في التفا، قلنا ريحوا في التفا ما بقاش خرجوا، كي نعيط لكم رواحوا. جوايا 12 جا عندنا، قلنا رواحوا منا. قلت له دبرت بلايص؟ قال لي واه دبرت بلايص. انا قلت هذا السيد تما c'est bon، قلت له تما ما غاديش نروح معاه. قال لي ما تروحش معاه. قلت له السيد ما سمحش في ال cousin تاعي، قلت له انا ما سمحش فيه. قاعد يضحك قال لي ما دبرتش بلايص، قال لي غير روحوا تروحوا معايا. يا كيما كان الحال. طلعنا مع خويا، طلعنا وصلنا حتى لبيربينيون. وصلنا لبيربينيون، قلت لصاحبي قلت له هيا هنايا، هذاك اللي جا معايا، قلت له هنا ما عندي ما ندير لك خويا، قلت له انا راني كيفي كيفك، دورو ما عنديش دورو ما عندك، قلت له شوف كي دير.